نعرف ان الجهاز الهضمي بشكل عام بيعتبروه دلوقتي بيسموه سكند برين او بيسموه المخ الثاني للانسان. المخ الثاني للانسان ليه؟ لانه وجدوا ان في خلايا عصبيه 100 بليون، وجدوا ان في موصلات عصبيه نفس الموصلات العصبيه الموجوده في المخ ونفس التركيزات. ووجدوا كمان ان كل مره فاتت اتكلمنا على السيروتونين اللي هو هرمون السعاده، وجدوا ان 95% من السيروتونين في الجسم بيطلع من الجهاز الهضمي. يبقى معنى كده ان ممكن الجهاز الهضمي يتحكم في المخ، وممكن المخ يتواصل مع الجهاز الهضمي